انا بالله قاعد عدل. لو ما وقتنا وقسوته. يا نقول مبروك. لا بعد لا، ما انا شوية استحي من هاي الامور، تدرون بي انا خجول وشوية يعني مشاعري ما تتحمل اللي قاعد اشوفه واللي قاعد يصير. عاد بيناتنا شنو مشتاق ما مشتاق، يعني شنو سولف لنا زجودي حبيبي، سولف لنا. انا ما اريد اتدخل المشكلة بيجي سوالف، بس هو مثل ما تعرفون هاي السوالف اللي تصير بال explore يعني نقدر نعتبرها من الشغلات اللي تصير ترند خلال الاسبوع، واني من ناحيتي احب اخذ الاخبار اللي موجودة بالترند ونسولف عليهن، يعني حتى لو شوية مشاعرنا قامت تسوي هيجي يعني، بس ما يخالف نسولف. شنو حجي مشتاق ما مشتاق، سولفنا عن اخيك سجود حبيبي، لا تستحي من عندي، باعوا علي منا باعوا علي منا، اللي سولف لي. بس قبل ما تسولف لي وتجاوبني انا اريد من عندك طلب واحد، اريد من صح هو ما دخلني انا، هو حريتك الشخصية، بس امون عليك ما يخالف عيني، امون عليك، اريد من عندك تستقر، بس تستقل لك على جهة معينة يعني حتى نفتهم يا اخي، العالم تفتهم مو على مود شغله والله، وحتى التم ترتاح وانا نرتاح، كل العالم مرتاحين، وابويا وامي وخالي كلهم مرتاحون والله. بس شنو الوضع يابا، شنو النظرات وهاي الامور وما ادري شنو هاي الحركات وموسيقى رومانسية ولا الله العظيم عمي الله يديمكم.